انت الان بينك ما بين الله، السؤال الك والسؤال الي، انت فلاحتك بشني؟ انت ايش زارع هسه؟ ترى الحصاد باكر، وهسه موسم الزراعة. اكو ناس يزرعون شهوة محرمة، واكو ناس يزرعون رشاوى وربا واكل اموال اليتامى واكل اموال الناس. اكو ناس يزرعون غضب وعصبية وطلايب، واكو ناس يزرعون كذب ورياء وغرور وكذا، واكو ناس يزرعون عبادة وقراءة قرآن. يعني قبل صلاة الصبح يزرع له نخلة، يزرع له شتلة اسمها صلاة الليل، بعدين يزرع له وردة اسمها قراءة القرآن، بعدين يسقيها بدموعه، يسقيها بدموعه، يصبح الصبح يقرأ يصلي صلاة الصبح ويقرأ دعاء العهد، يطلع للدوام يشغل قرآن أو يشغل دعاء. هاي الأشياء اللي زرعها. خو ما يصير أنت تزرع وتدير وجهك وتروح. واحد صلى صلاة الليل شلون يصير العصر ياخذ غيبة؟ غير يحافظ على الشتلة مالته لا تاكلها الأرض، لا تاكلها الحشرات. هي زراعة، فالقضية قضية أرض، هي القضية أصلا قضية أرض. قاعك شلون؟ باختصار أنت ايش جاي تزرع؟